السلام عليكم. اليوم راح ناخذ واحدة من المواضيع كلش مهمة وهو موضوع الهدق. الهدق مهم باعتباره كلش شائع بحياتنا اليومية. كل واحد من عندنا أو من أهاليتنا ممكن عانى من الهدق أو يعاني ما زال من موضوع الهدق. طبعا هواي patients يدخلون للصيدلية ياخذون مسكنات ضمن هذا الموضوع، لكن طبعا قبل لا نصرف للبيشنتس شريط الباراستول أو البانادول أو البروفين أو any other OTC drugs، لازم إحنا نخلي بالنا عدة أسئلة لازم نطرحها على المريض حتى نتأكد من التايب of the headache، شنو الكوز، أو يحتاج البيشنتس referral أو لا. أول شي نسأل عنه هو طبعا الأيج، عمر المريض، لأنه إذا كان طبعا البيشنتس جوا 12 سنة من children لازم كلهم هذول رأسا نسوي لهم referral، باعتبار هيك عمر دائما معرضين أثناء اللعب إنه يوقع أو ينطخ، فهذا أكو مثلا risk of cerebral hemorrhage إحنا لازم نخلي بالنا. ثاني شيء إنه البيشنتس ممكن يكون عنده another signs مثل الفيفر أو neck stiffness، هذا ممكن يكون signs of infections like meningitis، لهذا any child جوا 12 سنة لازم should be referred to the physician. ثاني إذا كان elderly هم نفس الفقرة، الelderly أيضا معرضين كلش هواية للفولز إنه يوقعون أو ينطخون، فإحنا أيضا نخاف من الهيموريج أو عندهم صار فد مشكلة معينة، لهذا لازم نسوي لهم referral. بالنسبة الأدلتس راح نبدي نسأله أسئلة أخرى، مثلا الديوريشن، أنت صار عندك قبل هذا وجع الراس كلش قد يصير عندك وجع الراس، وشنو أخذت OTC drugs. المفروض ال OTC drugs هذا يفيده خلال 24 ساعة، إذا ماكو أي improvement بالهدق إذن should be referred to the physician. أيضا نسأله على بالنسبة لل nature and site of pain، نوع الألم، حدة الألم، severity مالته، طبيعة الألم، إذا كان dull or throbbing أو pulsating. غالبا التنشن أو stress headache هذا اللي نعاني منه بالحياة الاعتيادية، هذا يكون dull pain، يعني حدة مالته ثابتة، وغالبا تكون من mild إلى severe. بينما بحالة الميغرين مثلا لا، هذا راح يكون pulsating or thumping headache، اللي هو يكون مثل الطرق بالمطرقة، واحد شلون يقول الألم يدق براسي بلهجتنا العامية. أيضا بالنسبة للسايت اوف بين نسأله الوجع وين يكون، كل الرأس، داير مداير الرأس، نص يكون صداع نصفي اللي هو غالبا يكون للميغرين والكلاستر هيدك، أو يكون تحت العين. أيضا نسأل عن الفريكوانسي and timing. ليش مهم عندنا الفريكوانسي and timing؟ أيضا مهم حتى نعرف البيشنت هذا لازم نسوي له referral، لو نقدر ننطي OTC treatment. مثلا البيشنت اللي يقول لنا أنا عندي وجع راسي يبدي كلش الصبح كلش شديد لكن يتحسن خلال اليوم، هذا ممكن ينطيك فد warning إنه هذا البيشنت ممكن عنده increase بالintracranial pressure. شنو هو هذا الانتراكرانيال بريشر؟ الانتراكرانيال بريشر هو زيادة الضغط داخل السكال في الدماغ، نتيجة شنو؟ نتيجة فلويدز مثلا CSF، نتيجة مثلا أوديما، نتيجة اللي هي جاي نتيجة infection، أو نتيجة hemorrhage مثلا صاير عندنا. هاي كلها ممكن تساعد لنا السيربرال سوري الانتراكرانيال بريشر، فلهذا لازم نكون precise من إحنا نسأل البيشنت. previous history، إذا كان patient أصلا عنده fits دا يصير أو faints إنه هو واقف يوقع من طوله مثلا نتيجة ويا الهدق، عنده أعراض أخرى، إذا عنده migraine for the first time، غالبا إذا patient مثلا جاء عندنا 40 سنة عمره ويشكي الميجرين صار عنده صداع نصفي أول مرة، أكيد هذا لازم نسوي له referral، لأن غالبا معدل العمر اللي يصابون بالميغرين هو بين 18 إلى 40 سنة.
فإذا أول مرة هو يعاني من الميجرين لازم أيضا نسوي له referral. أكو associated symptoms مثلا nausea, vomiting, photophobia. photophobia هو الانزعاج الشديد من الضوء طبعا، لهذا دائما مريض البيشنس اللي يعاني من الهيدك أو الميجرين نشوفه دائما يحب يقعد بالظلام. غالبا النوزيا والvomiting associated with migraine أو severe headache. precipitating factors مثل الفود، مثلا عندنا بالميجرين عندنا الشوكولات والتشيز يسوون precipitation للبين. الكحول، الستريس والهرمونال. نشوف الاستروجين هو precipitating factors بالفيميل خاصة بالنسبة للميجرين. بعد لهذا نشوف دائما البيشنتس اللي عندها الفيميل عندها ميجرين يزداد حدة البين أو يجيها الاتاك مال الميجرين 2 days before أو 2 days after mens. recent trauma or injury، إذا كان البيشنت متعرض فد تروما معينة، واقع مطخوخ مثل ما قلنا، أيضا نسأله أو falls. هنا بهذه الصورة راح نشوف site of pain. site of pain بالميجرين مثل ما نشوفه في منتصف الرأس فقط، نصف واحد، ممكن يكون اليمين وممكن يكون اليسار. التنشن هيدك هو مثل الباند يكون داير مداير الرأس، وممكن يوصل للنك أيضا والتوب of the head. نشوف الساينس بالنسبة للبين الناتج عن السينوسايتس، الهيدك الناتج عن السينوسايتس وغالبا يكون خلف العين، يكون associated with congestion, nasal congestion. فهذا نتيجة إنه accumulation of mucus بالsinus area راح يسبب لنا increase بالpressure، وبالتالي يزيد الcongestion ويزيد البين. بهذه الحالة أيضا ممكن يصير عندنا secondary bacterial infection نتيجة هذا الاحتقان، فإحنا مرات نحتاج ننطي إضافة إلى التريتمنت البين reliever لازم أيضا ننطي antibiotic طبعا حسب البيشنت. عفوا. بالنسبة للكلاستر هيدك، الكلاستر هيدك هو نوبات من الصداع تكون متناوبة، من اسمه كلاستر مثل عنقود العنب، يعني أكو تناوب به. يمكن يصيب البيشنتس يوميا من 2 إلى 3 أشهر، وبعدين فجأة نشوفه البيشنتس طبيعي يرجع 2 3 سنوات ماكو أي أتاك، وممكن يرجع له مرة ثانية. يتميز الكلاستر هيدك أنه ممكن يكون مصحوب بwatery red eyes, swelling, redness and sweating. عفوا. بالنسبة للألرجي top of the head يكون هو غالبا، وطبعا associated with runny nose and sneezing. exertional headache اللي هو العادي اللي احنا نتيجة الإرهاق والتعب مثل ما قلنا، ممكن anywhere of the head، وهذا طبعا exertion such as exercising يكون aggravated by daily work or exercise or activity. بالنسبة للميجرين نجي عليها أو الصداع النصفي، طبعا ب 2 types migraine with aura and migraine without aura. شنو هذا الأورا؟ الأورا هو عبارة عن السيمبتومز اللي associated with الميجرين، مثلا اللي هو اللايت فلاشز، يعني الواحد يشوف مثل الضوء القوي بعينه، أو blind spots نقط عمياء ظلمة. أيضا ممكن associated with tingling أو نقول خدر يأثر على مثلا اللسان، يأثر على الإيد أو نصف الجسم. هذا يصحوله with aura، غالبا يصيب البيشنتس من 5 إلى 60 دقيقة، يبقى البيشنتس يعاني من هذه السيمبتومز، وهم يصحوله البرودرومال فيس، هذا اللي هو قبل لا يجي البين مال الميجرين، وراها راح يبدي البين مال الميجرين. هذا طبعا التايبس اللي نصح له قبل الكلاسيك ميجرين. بالنسبة للميجرين without aura اللي هو ما بي برودرومال فيس، طبعا الميجرين يصيب الفيميلز تقريبا أكثر من الميلز، الفيميلز تقريبا 17%، الميل تقريبا 8%. الفيميل غالبا تكون associated migraine مالتها with aura أكثر من الميل.
Patients with migraine غالبا with aura or particularly severe migraine without aura should not take combined oral contraceptive. طبعا إذا كانت الفيميل تاخذ oral contraceptives وبدأت تعاني من الميغرين لازم should be discontinued immediately. ليش؟ لأنه يزيدون ال risk of stroke. عندنا طبعا عدد من ال points اللي هي under international headache societies diagnostic pointers for migraine. شلون نعرف هذا البيشنت عنده migraine؟ أكو أول شي لازم يكون عنده at least 2 of the following 4 characteristics اللي هي unilateral location، لازم يكون نصفي في أحد الجوانب فقط. pulsating quality يكون التايب مالته مو dull، لا ينبض مثل النبض. moderate or severe pain intensity and aggravation by or causing avoidance of routine physical activity. غالبا يكون aggravating by exercise مثلا heavy works. During headache at least one of the following symptoms ممكن تكون وياه مصحوبة وياه مثل nausea or vomiting. الفوتوفوبيا اللي هي aversion to light إنه الانزعاج من الضوء. والفوتوفونيا فونوفوبيا اللي هو الانزعاج من الصوت. بالنسبة لل characteristics اللخي إنه at least 2 of the characteristics اللي هي patients اللي يعاني منها with aura اللي هي ممكن تكون visual, sensory, speech, motor or brainstem or retinal. هذول طبعا البرودرومال face يكونون يمر بيها patient. Another type is tension type headache. tension type headache غالبا يكون bilateral، يعني يكون مثل الباند داير مدار الراس and have a pressing or tightening quality، مثل الضغط، واحد كأنه دا يضغط على راسك. هذا يكون ال nature of the pain. recurrent episodes of headache that are usually bilateral قلنا non-pulsating، يعني هذا اللي يفرقه عن الميغرين. غالبا not aggravated by routine physical activity such as walking or climbing stairs، مو مثل الميغرين، لا ممكن نتيجة أكثر شيء تجي إرهاق شديد أو ممكن تركيز في شيء معين. not associated with nausea or vomiting or photophobia or phonophobia. هذا حتى نميزها عن الميغرين. بالنسبة لل عندنا medication overuse headache. medication overuse headache طبعا هذا يصير نتيجة ال overuse of OTC drugs اللي هي for treatment of headache. يعني البيشنت كل ما يصير عنده headache ياخذ treatment غالبا ويا جماعة الميغرين، باعتبار الميغرين هم أكثر ناس يأخذون مسكنات. أكثر شيء تكون مصاحبة للتريبتانز والنانسترويدال combined analgesics أو الإرجوتس اللي هو كلهم طبعا نستخدمهم بحالة الميغرين. طبعا إذا كان البيشنس يأخذهم أكثر من 10 أيام بالشهر أو أكثر. وبعض الأحيان تصير بالبيشنس اللي هم أصلا يعانون من حالات مرضية أخرى فيضطر يأخذ لها analgesics مثلا جماعة الروماتويد أرثرايتس أو الأوستيو أرثرايتس، هذول كلهم يعانون مثلا من painful condition فيأخذ دائما analgesics، فراح يعاني من الميديكيشن overuse headache. ممكن طبعا الحل الوحيد حتى نتخلص من هذا البين should stop the analgesia with careful support and encouragement من الفيزيشن طبعا أو الداير مداير الفاميلي مالته. ممكن ياخذ لنا 2 شهر حتى تنحل هذه المشكلة.
مرات حتى الباراستامول أو النسترويدال بحد ذاتها ممكن أيضا تسوي لنا هذا التنشن هيدك. بالنسبة للكلاستر هيدك أو مثل ما كان يسمى سابقا migrainous neuralgia، a typical pattern ويا daily episodes of pain over 2 to 3 months. مثل ما قلنا يعاني البيشنت من البين شهرين أو 3 وبعدين ممكن يكون free of pain for up to 2 years. غالبا ممكن البيشنت يصحي من النوم. هذا commonly wakes the persons from sleep within 2 hours of going to sleep، ورا ساعتين ما ينام. لكن كل إبساد ممكن تكون 15 دقيقة العفو إلى 3 hours، وبعدين البين يروح، يكون مثل ما قلنا بone side، ممكن associated with painful watering eye and watering or blocked nostril on the same side as the pain، بما أنه إحنا قلنا هو يأثر على جانب واحد. بالنسبة للسينوسايتس مثل ما ذكرنا هي مشكلة complicated respiratory viral infection cold allergy، راح يسبب لنا inflammation and swelling للmucosal lining، بالتالي congestion. طبعا هذا البين يكون worse on bending forwards or lying down. مثلا دائما البيشنت نقول له من تدنج لي قدام تنحني لي قدام يزداد الألم، غالبا يكون يقول إيه، أو مثلا من ينجضل أيضا يزداد البين. بالنسبة للtemporal arteritis هذا فد شي شوي يكون critical. ليش؟ لأنه هذا هنا عندنا يجي بالelderly patients اللي هو arteries that run through the temples become inflamed، راح يصير عندنا inflammation بالtemporal arteries. هنا ممكن شوي يكون thickening بيها راح يصير و enlargement نتيجة inflammation. pain طبعا راح يجي بصفحة اللي هي بالصفحة مال البيشنس قريب التشيك والهير، بين التشيك والهير. البيشنت طبعا should be referred immediately، لأنه هذا إذا ما تشخص بسرعة لازم كلش بسرعة يشخص وكلش بسرعة ياخذ علاج. إذا ما شخص راح يسوي لنا retinal damage وبالتالي راح يؤدي إلى blindness. طبعا هو إذا شخص بسرعة هو المرض curable، لكن إذا ما شخص بسرعة قلنا راح يؤدي للبلايندنس. التريتمنت مالته طبعا هو high dose of corticosteroids like prednisolone 60 ملغ. شو وقت نسوي له ريفيرال، شو وقت نحتاج نسوي ريفيرال للبيشنت. طبعا قبل لا نحكي على موضوع الريفيرال اكو قلنا precipitating factors اللي هي قلنا stress والفود والهذه هاي تطرقنا إلها. recent trauma or injury أيضا، و recent eye test إنه البيشنت يبدي مثلا من يقرأ أو يكتب يعاني من هيدك قوي، أو مثلا من يركز على التلفزيون أو بالتليفون. ليش؟ نتيجة إنه ممكن هذا صار عنده ضعف بالنظر. لهذا مرات البيشنت نقول له روح سوي فحص للعين حتى نتأكد إذا كان نظرك سليم. أيضا أكو medications هي أصلا precipitation للهيدك، مثل النايتريتس اللي هو نستخدمها في علاج الأنجينا اللي هو الأنجسيد وجماعتها الأيزوربيد، كلهم هذول السايد إفكت مالتها هي الهيدك. ممكن أيضا مرات الهيدك associated with hypertension. بعض البيشنتس اللي يصعد ضغطهم يكون عندهم الهيدك. شو وقت نسوي له ريفيرال للبيشنتس؟ طلعنا عليها بالبداية إنه headache associated with injury or trauma، headache associated with high temperature أكثر من 38 درجة سيليزية باعتبار هذا signs of infection ممكن، severe headache of more than 4 hours duration لأنه هذا ممكن increase intracranial pressure، suspected adverse drug reaction، headache in children under 12 years، severe occipital headache across the back of the head. هذا ممكن نتيجة increase بالintracranial pressure أو ممكن نتيجة infection. headache that is worse in the morning and then improves، قلنا هذا أيضا increase سببه بالintracranial pressure. associated drowsiness, unsteadiness, visual disturbances or vomiting، أيضا هذا أكيد يكون فيه فد مشكلة من أكو هذه الsymptoms وياه. neck stiffness ممكن meningitis. frequent migraines suggesting need for prophylactic treatment.
frequent and persistent headaches خاصة إذا أول مرة يعني. If the headache does not respond to OTC analgesics within a day, referral is advisable. إذن إحنا من ننطي patients treatment ننبه إنه أنت إذا يوم كامل ما شفت أي improvement لازم تراجع الطبيب. نيجي على المانجمنت. طبعا المانجمنت اللي نستخدمها هي الفيرست لاين هي الباراسيتامول. البانادول has analgesic and antipyretic effect but little or no anti-inflammatory actions. يعني يختلف عن النون-ستيرويدال إنه ما عنده anti-inflammatory action. less irritating to the stomach. لهذا نفضله بالأشخاص اللي عندهم مشكلة بالمعدة أو قرحة بالمعدة أو عنده مشكلة GIT irritation دائما يعاني منه. ننطي باراستامول can be given to children from 2 to 3 months old. إذن هو safe أيضا ممكن حتى ننطي بالinfants والchild. effectiveness in the management of migraine is limited. طبعا باعتباره هو not very strong analgesic. can cause liver toxicity in overdose. طبعا هو الماكسيمم دوز 4 جرام. لهذا نتجنب avoid to exceed this dose. أيضا إيبوبروفين هو مسكن جيد طبعا لوجع الرأس. has analgesic, anti-inflammatory and antipyretic activity. بالنسبة للإيبوبروفين causes less irritation and damage to the stomach than does aspirin. الأسبرين أيضا نستخدمه طبعا بالتريتمنت of headache analgesic لكن at a dose اللي هي غالبا تكون 600 إلى 900 ملغرام 3 to 4 times daily. لهذا بهذا الجرعة شوي تكون كلش irritating to the stomach. فالإيبوبروفين الدوز مالته إذا كان نريد نحصل على analgesic activity 200 إلى 400 ملغرام. وإذا نريد نحصل على anti inflammatory action هي غالبا هذه نستفاد منها إذا كان البيشنت عنده osteoarthritis or rheumatoid arthritis 300 إلى 600 ملغرام. طبعا أيضا side effect مالته هي GIT irritation لكن أقل مثل ما قلنا من الأسبرين. عنده مشكلة إنه يسوي لنا drug interaction ويا الليثيوم طبعا هو drugs نستخدمه bipolar depression. هذا راح بما انه هذا راح يمنع البروستاغلاندين synthesis وهو حتى يصير باكسكريشن ليثيوم يحتاج الى بروستاغلاندين فبهذا راح يصير باكيوميليشن وبالتالي ليثيوم توكسيسيتي. ايضا ممكن aggravate renal dysfunction when people also take AC inhibitor. لهذا لازم شوية ناخذ حذرنا. بالنسبة للأسبرين قلنا 600 إلى 900 ملغرام لكن هو مشكلته indigestion ممكن أيضا increase risk of bleeding خاصة إذا كان patients يأخذ another drugs that cause increase bleeding tendency. طبعا ما يصير نستخدمه بالبريجننت women إلا طبعا إذا الطبيبة هي اللي وصفته. يسوين أيضا بعض البيشنتس يعانون من يصير عندهم hypersensitivity to aspirin like rashes and urticaria. لهذا لازم نتجنب نستخدمه بالبيشنتس with bronchospasm and asthma attacks. أيضا should not be used for a child. طبعا هذا بالنسبة للأسبرين. should not be used for child اللي هو جوا 16 سنة لأنه ممكن يسوي risk of Ray's syndrome. أيضا عندنا الكودايين and dihydrocodone. طبعا هم narcotic analgesics غالبا ما يجون وحدهم يجون in combination with other drugs like paracetamol. عندنا المثال عليه كودامول هو ممكن يكون 15 ملغرام يكون هو effective analgesic لكن هنا بالكودامول عندنا 8 ملغرام. ممكن يكون أيضا associated with aspirin. مشكلته طبعا يسوينا constipation كسايد إفكت حال بقية الناركوتيك analgesic. should only be used in the children over 12 years and should not be used in breastfeeding mother.
عندنا الكافيين مثل عندنا موجود بالبنادول إكسترا وبالإكسدرين. هذا الكافيين طبعا هو stimulant اللي هو طبعا نستخدمه ك for produce wakefulness and increase mental activity. الميكانيزم مالته هو مو analgesic بحد ذاته، لكن شافوا انه يزيد لنا analgesic activity. طبعا البيشنت لازم ننصحه ما ياخذه قبل النوم لانه ممكن يسوي لنا ارق. غالبا الانالجيزكس تحت 30 إلى 50 ملغ بالتابلت الوحدة من الكافيين. عنده طبعا diuretic effect، لهذا ممكن أيضا يسوي إزعاج بالelderly patients. بالنسبة للسوماتريبتان، السوماتريبتان هذا طبعا نستخدمه بالacute attack of migraine. نستخدم 50 ملغ تابلت as OTC drug for acute relief of migraine. طبعا راح يبدي ياخذها البيشنس أول ما يحس بالأتاك مال ميجرين البين إجا ياخذ حباية، ممكن ياخذ حباية ثانية ورا ساعتين إذا شاف improvement من الحباية الأولى، لكن إذا ماكو any improvement ماكو داعي ياخذ الجرعة الثانية. طبعا يستخدم البيشنس بين 18 إلى 65 سنة. مثل ما قلنا تمام هذا ك OTC treatment. بالنسبة للcontraindication سوماتريبتان طبعا لازم caution people with 3 or more of the following cardiovascular risk factors should not be suitable for OTC somatryptan. البيشنت اللي عندهم مثل هاي risk factor لازم ما ياخذون somatryptan، مثل men aged over 40 years, postmenopausal women, people with hypercholesterolemia, regular smokers. عندنا obese people those with diabetes أو اللي عندهم family history، مثلا الفاذر مالتهم أو brother عنده صار angina قبل عمر 55 سنة، أو المother والsister صار عندهم heart attack or angina قبل عمر 65 سنة. contraindication طبعا للسوماتريبتان لازم نسأل قبل لا ننطي للبيشنس إذا كان عنده hypertension، إذا كان عنده MI، إذا كان عنده ischemic heart disease، peripheral vascular disease، coronary vasospasm، باعتباره هو هذا أصلا يسوونه vasoconstriction. هو سبب الميجرين هي vasodilation، فلهذا احنا نحتاج يسوي لنا vasoconstriction، لهذا هذا ممكن يسوي لنا risk of death. أيضا إذا كان patient عنده hepatic or renal impairment، epilepsy، باعتباره history of seizure cerebrovascular accident لأنه ممكن يزيد لنا risk of seizure. بعد عندنا الفيفر فيو اللي هو أيضا ممكن نستخدمه كبروفلاكسس for migraine. طبعا هذا herb ماكو شي يثبت إنه كلش effective، لكن أكو بعض patients يستفادون من عنده. السايد effects reported من عنده هي mouth ulceration like mucosa of the tongue and tongue والabdominal colic. هذه طبعا هي أغلب النقاط بما يخص الهيديك. أي سؤال طبعا تقدرون تراسلوني على الجوجل كلاس روم أو على التليجرام، أي سؤال يخص الموضوع. شكرا جزيلا.